اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه بخيط جديد اول مره استعمله. الخيط دوت خيط ميتاليك، خيط مصنوع من الجلد الصناعي. في نوع تاني من الخيط مش بيلمع، هو بيكون مط وبرضه بيكون من الجلد الصناعي. زي ما احنا شايفين دي مواصفات الخيط واسمه والوزن والطول وطريقه غسل الخيط. في نوع تاني من الخيط بيكون جلد صناعي اللي هو اللون الأحمر بس مش بيلمع. إن شاء الله اشتغل بيه معاكم في موديل تاني. أما بالنسبة لخيط النهاردة فبيكون عرض الخيط بالظبط كده 2 سنتيمتر. أما لما بيتبرم وبيتلف بالشكل اللي هو موجود بيه بيكون عرض الخيط سنتيمتر واحد بس تقريبا يعني. هشتغل على كنفة بلاستيك مربعات كبيرة 4 مللي، ودي هتكون أبعاد البلاستيك. وبالنسبة لطول الشبك هيكون 36 سنتيمتر. مقاس الشنطة طبعا هيكون صغير. أول حاجة بعملها بسحب الخيط تقريبا كده بالظبط نص متر أو أقل من كده. وتكاد دي تكون أهم معلومة في الفيديو وهتعرفوا ليه لازم يكون الخيط قصير، مش بستعمل خيط طويل أبدا. وهتشوفوا في نهاية الفيديو ايه اللي ممكن يحصل للخيط لما بستعمل خيط طويل. خيط الجلد الصناعي محتاج معاملة خاصة علشان ما يفقدش المزايا اللي فيه ويحافظ على نفس الشكل اللي هو جاي بيه. بالنسبة للغرزة بدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية وأبدأ أعد من أول هنا 1 2 3 وبعدين بسحب الخيط، وده بيكون شكل أول جزء في نمط الغرزة. بعد كده بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول بنفس الميل اللي بدأت بيه. شايفين في المربع ده بسحب الإبرة واسيب المربع اللي في النص وادخله من الناحية التانية. بعمل خط بالعرض على 3 مربعات بميل، وده بيكون شكل نمط الغرزة الأساسي. بكمل بدخل إبرة في المربع اللي أنا سبته فاضي في الأول، المربع اللي في النص، واسحب الخيط وأعد 3 مربعات بنفس الطريقة اللي عملتها في أول غرزة. من أول هنا 1 2 3. ده كده الميل اللي أنا هكمل فيه الغرز. طيب أسحب الخيط من المربع رقم 3 وأكرر أعمل غرزة بالعرض من تاني مربع من الناحية دي وأعديه من الناحية التانية. قدر الإمكان بحاول إن أنا أحافظ على فرد الخيط وإن هو يكون واخد نفس الشكل. ده كده شكل النمط لو غرزتين. ممكن أكمل الصف ده للنهاية بنفس الترتيب. لو عايزة أعمل تاني صف هبدأ منين؟ لو هعمل تاني صف هبدأ من هنا من تحت الخيط المربع الموجود في النص وأعد 3 مربعات وأسحب الخيط. بعمل نفس الغرزة ولكن في اتجاه مختلف أو في الصف التالي. بدخل الإبرة في المربع اللي جنبيه على طول وبسحب الخيط. شكل الخيط اتغير معايا فبرجع أعدل الخيط مرة تانية من الناحية التانية من وراه، وبعدين برجع أكمل الغرزة وبسحب الخيط بعد 3 مربعات بنفس الميل اللي بدأت بيه. طيب عايزة أرجع تاني أعمل هنا غرزة في النص. بدخل الإبرة في المربع الموجود تحت الغرزة، المربع الفاضي دوت، وبسحب الخيط وبعمل هنا غرزة على طرف البلاستيك بنفس الميل وبنفس الطريقة اللي بدأت بيها في البداية. وبحاول بقدر الإمكان إن أنا أفرد الخيط ويكون كلهم بنفس الشكل. فاضل هنا غرزة عايزة أعملها هتكون تحت الخيط في المربع اللي في النص. متبقي معايا بس مربع واحد في الطرف فهدخل فيه الإبرة وهتتعمل الغرزة على مربعين 2 بس مش 3، لأن ده اللي متبقي معايا في نهاية الصف، وده هيكون شكل الغرز. وده شكل النمط لما يكون في صفين من الغرز. هكمل الغرز واتجه ناحية الأطراف البلاستيك علشان تشوفوا نهاية الصف هتكون شكلها عامل ازاي. وهشتغل برضو بالغرز في نص الشبك علشان تشوفوا الطريقتين هيكونوا عاملين ازاي. طيب أنا هنا بكمل الغرزة لغاية نهاية أطراف البلاستيك، وهتنتهي مرة بوجود 3 مربعات فهتكون بالشكل ده، ومرة تانية هتنتهي بوجود مربعين 2.
ودي الميزة لما يكون البلاستيك عبارة عن أطراف مستقيمة، ما يكونش فيه منحنيات. اشتغلت الغرز دي قبل كده معاكم، كان فيه منحنيات وكان الموضوع في كل منحنى بينتهي نهاية مختلفة. فهنا هنلاقي ان النهايات هنا متشابهة، يعني اتبقى مربعين عملت غرزة على مربعين، اتبقى 3 هكمل على 3، وهنلاحظ ان النهاية كلها متشابهة. هنلاقي ان اطراف البلاستيك من كل ناحية هتكون متشابهة. دلوقتي هعمل الغرز في اتجاه واحد، هكمل صف واحد لغاية نهاية الصف. بعد كده بعد ما يخلص الصف دوت هعمل الصف اللي بعديه. فشوفي الطريقة المفضلة ليكي. ممكن تكون الطريقة دي يعني مش هتلخبطك وهتخليكي تكوني شايفة الغرز بطريقة أوضح، فهكملها لغاية نهاية الصف. وهنشوف لما أوصل لنهاية الصف إزاي أرجع تاني للصف اللي بعديه. فعندك طريقتين تقدري تختاري منهم الطريقة الأسهل. بفرد الخيط قدر الإمكان وبحاول إن أنا أحافظ على الشكل اللي أنا بدأت بيه. ولما بوصل لنهاية الصف هيتبقى معايا هنا مربعين 2 في نفس الاتجاه. ده المربع التاني، بدل ما اشتغل في 3 اتبقى معايا 2 بس، مفيش 3. فهشتغل على المربعين 2، هعمل عليهم الغرزة بالشكل ده. وعايزة أبدأ بقى في الصف التاني، هبدأ منين؟ ممكن أبدأ من الناحية دي، ممكن أبدأ من الناحية التانية، بس في نفس المربع هبدأ أعمل أول غرزة في الصف التاني. متبقي معايا هنا مربعين 2 بس في الصف ده، فهعمل فيه أول غرزة في الصف التاني. طيب عايزة أكمل، هروح عند التالت مربع من هنا وأدخله في نفس المربع اللي بدأت بيه الصف التاني، وأعمل الغرزة بالشكل ده. بعد كده هيبقى الغرز هتبقى سهلة، لأن أنا عندي مربعات كافية أقدر أشتغل فيها الغرز بالنمط اللي أنا بدأت بيه. وصلت لنهاية الصف التاني. الصف التالت بعد كده هيبدأ بنفس الشكل اللي بدأت بيه الصف الأول والصف التاني. هيبدأ وينتهي بنفس الشكل. ونلاحظ هنا ان دايما بيتبقى يا اما مربعين 2 يا اما 3، وكلهم بياخدوا الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، سواء كنت هتجه من الناحية دي او من الناحية ديت. طيب احنا دلوقتي خلصت الغرز في معظم اجزاء الشنطة، فاضل الاطراف. بالنسبة هنا للجوانب، وهبدأ اتكلم عن مشكلة انك تستعملي خيط طويل. لما بتستعملي خيط طويل الخيط اللمعة اللي فيه بتروح، وهتلاقي ان طرف الخيط هنا شايفين بهت، اللون بتاعه راح، اللمعة بتاعته اختفت، لان انا هنا كنت مستعملة خيط طويل. فانا هضطر ان انا اقص الغرز وافكها اللي انا اشتغلت بيها بخيط طويل علشان اصلح العيب ده. بس انا هنا عايزة اوضح الفرق بين شكل الخيط لما تشتغلي بخيط طويل ولما بتشتغلي بخيط قصير. الخيط القصير بيحافظ على لمعة الخيط. فهنا طبعا الالوان بهتت، فهضطر ان انا افكها. نرجع تاني لطرف البلاستيك، هكمل فيه الغرز بالشكل اللي احنا بدأنا بيه. صفوف الغرز هنا هتكون قصيرة وهيكون الشغل فيها اسرع، بس يهمني انكم تشوفوا لما بوصل لطرف البلاستيك الغرز هتنتهي ازاي.
ملحوظة بس صغيرة في أطراف البلاستيك، شايفين هنا بتبقي مربعين، فبعمل الغرزة على مربعين اتنين، وهنلاحظ ان هي نفس النهاية دي بتكون في كل اتجاه من اتجاهات البلاستيك، ان بيتبقى معايا مربعين اتنين يا اما تلاتة فقط، وكلهم بياخدوا نفس الشكل. وصلت لزاوية البلاستيك، اتبقى 3 مربعات، وعملت اخر غرزة مائلة من الناحية التانية 3 مربعات بالعرض. هنا الخيط قصر معايا، فبسحب الإبرة من الناحية التانية وبسحب الخيط علشان ينتهي بالشكل ده زي ما احنا شايفين دلوقتي. طيب طرف الخيط بينتهي ازاي؟ بسحبه تحت الغرز بالإبرة بالشكل ده، وممكن أخيطه بالإبرة والخيط لو ده مناسب اعمليه. طبعا أطراف الخيوط لاحظي الفرق لما تشتغلي بخيط قصير وخيط طويل، شايفين اللمعة بتاعة الخيط الطويل اللمعة اختفت، والخيط القصير بيحافظ على لمعته. الخيط الميتاليك محتاج معاملة خاصة، ما يتشدش زيادة عن اللازم، ما استعملش خيط طويل، كتر الاحتكاك بيخليه لمعته بتتغير وبتختفي، فلو استعملته صح هيفضل على نفس الشكل مش هيتغير. طيب وصلت هنا للجزء الخاص بالجوانب، هكمل الغرز بنفس الاتجاه وبنفس الطريقة لغاية لما أوصل لطرف البلاستيك. بكده يكون انتهى الجزء الأول. شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء التاني.